السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخوان بخير هانيين. إن شاء الله في هذه الحلقة هذه بغيت نتكلم على يعني هذا الجو اللي سبحان الله تبدل في واحد يعني كان نهار كان سخون، والغد في ساعة سبحان الله طاحت واحد الحرارة، طاحت بواحد الشكل اللي ملحوظ. لهذا بغيت يعني نتشارك مع الإخوان يعني الطيور ديالي كيفاش يعني يتعاملوا مع هاد الجو هذا. كما كتشوفوا سبحان الله الحساسين ما كيأثرش فيهم يعني البرد يعني بزاف. يعني البرد ما كيكونش عنده شي تأثير يعني كبير. بالنسبة للكناري كيصبحوا يعني بعض الكنارات كيصبحوا يعني شوية منفوخين، يعني باش الله يسخنوا راسهم شوية. اما الحساسين سبحان الله كيصبروا يعني البرد، يعني البرد واخا ما كيأثرش عليهم بزاف اكثر من الكناري سبحان الله بحال ولف يعني مع داك الكثره ديال التهجين وامور بحال هكا. يعني دا على يعني نعيش يعني في الدار الداخل، يعني في الدار الداخل. دونك ما بقاش كيتحمل واحد البرد يعني بحال كيما كان من قبل دابا، ولا يعني شويه حساس للبروده. هنايا هادو واحد ثلاثه الاناث هادو هما اللي كانوا يعني شحموا. دابا راه هما داخلين هنايا، هادو كما كتشوفوا بديت لهم يعني وكاله وحده، سرابه وحده يعني، وجوج وقافات، وحده هنا ووحده هنا. يعني الطير كيبقى يطير يعني من هنا لهنا لهنا لهنا، ما كيشدش حتى في شي وقافه، يعني كيبقى شاد هنايا في الجناب، يعني كيبقى نهار كامل هو كيتريني، نهار كامل هو كيتشعبط. دونك هادشي اللي كاين الاخوان. اللي بانوا لي يعني الكاميرات ديالو يعني تاثروا بزاف يعني بواحد الدرجه اللي هي كبيره، من الاحسن انه يشوف ليهم شي حاجه اخرى، يعني شي مكان اخر يكون احسن، او لا يعني يعاون شويه ديال الماكله. كما كتشوفوا هنايا راه يعني داك الميلونج راه بدلتو، ولكن ماشي بدلتو غير زدت فيه باش ندير لكم الاوتو فوكس. كما كتشوفوا غير زدت فيه غا يعني واحد الشغدومه غير رقيقه، كحله رقيقه بحال النيجر حتى هي، وزدت فيه سميتها زريعه كحله منقيه. هاد جوج الحوايج هادو غادي كاضافه غادي يخليو الطويرات يعني ما يحسوش بداك البرد، يعني مع كما معروفه يعني في، ولكن ما شفنا في لي فيديو الطويرات يعني اللي برا في الخلا، يعني في الدول الاوروبيه وداك الشيء كيعطيوهم سميتو هذا عباد الشمس، هذا كيعطيو لهم يعني الاحتواء زعما على بزاف ديال الزيوت ويعني اللي كتخلي الطويرات يعني كيدوزو داك فصل الشتاء يعني سخان، ماشي بحال غزوان بوحدو ولا شي حاجه. دونك هذه هي الاضافه الوحيده اللي زدت، وكنبقى ديما ملاحظ كنشوف يعني الطويرات اللي ماشي هما هادوك شي طير يعني كوبر يقدر يعني يكون يعني يعني ضربوا البرد شي حاجه ولا لازم ولا شي حاجه. المهم كتضرب واحد الساعه ولا ساعه ونص، كتبقى كل مره تقلب وتشوف، وبعض المرات كتقدر تشد شي جوج طويرات ولا جوج ولا ثلاثه، تقلب حتى هما تشوف يعني صحتهم كيفاش دايره، باش كتبقى متبع الطويرات ديالك، ماشي غير كتشوف من بعيد وصافي. مكانر ماشي مشكل، شدو قلبو ما كاينش اشكال. بالنسبه للحساسين اللي شويه خصنا الحسون كيدوي معاك غير في الشكل ديالو، الحسون كيدوي معاك بالشكل ديالو، كتعرفوا يعني اش داير ولا اش خاصو ولا مالو ولا اش كاين. يعني سبحان الله حاجه بسيطه كتخليه يقوبر، كتخليه يطلع عليه الدم، كتخليه يتفقس، كتخليه المهم كيهضر معاك، يعني كيهضر كيكومونيكي معانا غا يعني بالشكل ديالو، كنعرفوا يعني الطوير كيفاش داير. دونك هادو هما الطويرات اللي كانوا هاد اللي عندي وهنا يعني هادو هما الامور اللي زدت عليهم. هانتوما بحال دابا راه الصباح شحال كتكون، دابا راه زاد الصباح بكري، راه في الشفق راه تقريبا شي 9، دابا هي دابا ولات 11 راه يعني راه حنا يدينا دابا وبردوا علينا يعني خارجين. دونك
اللي قاسم البرد ديريكتومون راه سميتو بارد الحال صراحه. ومازال جايه الليالي يعني اللي غتكون حتى هي بارده، وجاي يعني جاي بزاف الامور هنا فين كتبان يعني حداك المواليه اللي كيكون دوزو عدد الطويرات مزيان يعني البداله وريش مزيان وريش كثيف ومنقي ومقاد ومصوب، يعني ما كيخليش البرد من يدخل للطير. هنايا راه ما كيخافش المولو على الطويرات ديالو يعني، وسبحان الله كيدوزو داك البدال داك الموسم ديال الشتا مزيان بخير هاني. بالنسبه للاخوان اللي عندهم لي بياس ديال فاج بحال هكا، يعني يتسناو شويه، راه ما جاتش طويرات مضاربين مع البرد وزيد تخدمهم يعني وتهيجهم امور بحال هكا. الذكوره راه شي ذكوره هنايا ديال الحسون يعني باقينا ما درت لهم حتى شي حاجه، يعني ما درت لهم يعني حتى شي امور، ما عطيتهم حتى والو، باقي ما بريباريتهمش يعني. وشحال من واحد كنشوفو تابع الانثى يعني كيهيج عليها وامور بحال هكا. دونك هذه الافاده خويا اللي بغيت نزيد نقول للاخوان في هذه الفتره هذه يديروها. كما قلت لكم اللي عنده طويرات بايولي ماشي مو هذوك في ديك البلاصه يبدلها الاخوان، يدوزوا هذيك الفتره ديال الشتا عنده في شي بلاصه سخونه حتى يعني يدفى الجو شويه ويخرجوا من ديك الساعه البياس ديال الفاج. اما اللي عنده بياس ديال الفاج بحال هكا ما عندوش شي بلاصه اخرى عاوتاني يبقى يحول فيهم، يزيد واحد شويه ديال ديك عباد الشمس وواحد شويه ديال الكاردي، حتى هو كان الكاردي اللي كيقولوا ليه الاخوان مع الفلارس بين قوسين، ما عرفتش منين جات الفلارس. صافي هذاك يطحنوه حتى هو ويوليو يعطيو الطويرات ديالهم، راه يعني مفيد حتى هو في هاد الوقيته ديال الشتا ويخلي الطويرات دفيانين. زائد يعني الخلطات اخوان يقدروا يزيدوا فيها شويه ديال السكنجبير مطحون، واحد شويه ديال القرفق حتى هي مطحونه، راه كتخلي يعني الطويرات يعني الجسم ديالهم سخون وديما ديك السيركيلاسيون سونغين عندهم دايره مزيان، والطويرات سبحان الله كيبقاو سخان يعني ما كيجيوش البرد اكثر في الاطراف ديالهم، يعني اللي هما الارجل ديالهم. راه شحال من مرات كيكون البرد كيبقى الطير جالس على رجليه باش يسخنهم. سبحان الله لا عطيتي هاد السكنجبير والقرفه مع لي باطي امور بحال هكا، يعني امور بسيطه كتزيدها كتخلي الطويرات سبحان الله يبقاو سخان. وسميتها القرفه راه معروف عليها يعني كتسخن يعني شي حاجه اللي مزيان. دونك هادو هما الامور اللي غادي نولي نزيد في وقيته الشتا. ما كايناش شي حاجه ولا شي شوفاج ولا شي حاجه بحال هكا، غير بالماكله بامور بسيطه صافي ان شاء الله. وغادي يسر الله وغادي يدوزو ان شاء الله هاد الفتره هادي بسلام. دونك هذا ما كاين اخوان، اعانكم الله.